المرأة اللي تشرب القهوة عندها الكبرياء وعزة النفس بزاف. زعما كاينة منها. L'ego طالع بزاف. وكيزا الغالي حبيبي، نسحقك تبين لي شطارتك في هذا ال challenge. باين. هكا شحال عندنا من وش يعيطوا لهم هادوما؟ cure-dents. Les cure-dents، exactement. انا حابك تحرك زوج les cure-dents، يولي عندك خمس مربعات. خمس مربعات. اه. زوج. زوج les cure-dents يولي عندك خمس مربعات. كيفاش خمس مربعات؟ ما فهمتش. خمسة مربعات. دوكا شحال كاين من مربع؟ كاين cinq مربع carrés. و triangle. cinq. دوكا واش راكي تشوفي؟ راني نشوف انا carré و triangle. اه، دوكا يولي عندك خمسة مربعات لو كان تحركي زوج les cure-dents. C'est impossible. ما كاش حاجة اسمها impossible كي يجيب لك رمزي challenge. Donc انا حابك تبيني لي شطارتك فايزه، وكيزا الغالي تاني نسحقك تبين لي خويا، نسحقك تمخمخ لي في ال challenge هذا. Vas-y vas-y. هاك. خليني نفكر شويه انا. اصبر اصبر، نزيدو نحفزوكم، باش نزيدو نحفزوكم. عندك 200 الف خويا من الاخر لو كان تجيب لي challenge هذا. مليحه هذه، عجباتك هذه؟ هاي انت بيني لي دوكا. هكذا اربعه، خمسه خمسه. خمس، ربع، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. بابا بابا، فينوني يا خو، فينوني. ولا غير بصحتكم يا خو، اقسم بالله غير بصحتك خويا كيزا. والله ما كان. لا غير بيك ولا غير نستعرف بيك ولا غير جيبو challenge يا خو، لا غير ça fait plaisir. L'équipe تقوم تتهلاو، l'équipe تتغاو بال explore، انا نموت عليكم. بصح هاد 200، هاد 200 راح نشرو بها عشاء عند Wellness Waves. Wellness Waves. Okay. Okay. Nice. Okay. هيا تهلاو في روحتكم. See you guys.